بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوانا عاملين ايه يا رب تكونوا بخير. عايزين تعرفوا اخر اخبار النادي الاهلي؟ عايزين تعرفوا كل مستجدات صفقة امام عاشور؟ عايزين تعرفوا ايه اللي حصل وايه اللي بتصور وايه اخبار البرومو وصور برومو صفقة امام عاشور؟ نروح لخالد الغندور المهتم بالشؤون الاهلاوية اكتر من الشؤون الزملكاوية. لكن قبل ما نروح لتفاصيل الخبر وتفاصيل الاهلي بيصور برومو صفقة امام عاشور، نروح للاعلامي عمرو اديب وهو في قمة السخرية، في قمة السخرية من قالولو. بيقول لك ان مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك، الدولة او في مسؤولين في الدولة قالوا له احنا عايزينك في نادي الزمالك يا مرتضى يا منصور يا رئيس نادي الزمالك المعزول بحكم محكمة. فكان تعليق عمرو اديب كالتالي: قولوا لنا والله، قولوا لنا هنشوف تاني ولا هو معزول؟ طيب، عايز تقول لي ان الناس في مصر اليوم بعد حكم المحكمة الإدارية العليا مقتنعة ان مرتضى مشي؟ لا، هو قاعد في النادي اهو ماسك الميكروفون الحديدة دي اللي في ايده وماشي بيزعق وبتاع. طبعا هيطلع بالليل يشتم عيلتي كلها. قال لك ايه النهارده؟ ده على الشروق. قال لك اتلقى اتصالات من شخصيات بالدولة. ده الراجل اللي اتحكم عليه النهارده بعزله من الدولة. طبعا مش اكيد الدولة القديمة، مش اكيد دولة احمس، مش اكيد الدولة الفرعونية، الدولة اللي موجودة دلوقتي والحكومة اللي موجودة دلوقتي والاجهزة اللي موجودة دلوقتي. قالوا لي لو سمحت خليك متواجد في الزمالك دائما. الدولة المصرية مش عارفة تعيش، اصل في مشكلة في سد النهضة. لو انت مش موجود السد ينهار. اتحداك تقول اسم حد من الدولة قال لك اقعد في نادي الزمالك، ولا تقدر ولا تقدر. انما هو يحتمي انه انا ورايا الدولة. وطبعا الناس تقول ايه؟ ده وراه فلان. في واحد خلاص بقى بيقولوا اسمه رسمي. لا فلان ده بيقولوه بشكل غير رسمي. لا علان. فهو الراجل وراه الدولة، انما القانون والقضاء ملوش دعوه بيه. لانه اليوم اللي اتقال ان هو معزول، الدوله طبقا لمرتضى منصور قالت اوعى تمشي يا مرتضى من الزمالك. ده هو عشان مرتضى عمل ايه؟ فيبقى الراجل طلع عليه حكم عزل شهرين، الشهر الجاي يخش انتخابات، لان طبعا هو عامل الجمعيه العموميه كلها، دخل ناس واشتراكات ببلاش واشتراكات مجانيه وبتاع ومش عارف ايه وحاجات كده، ويكسب تاني الانتخابات ويجي عادي جدا يقعد لسنه 60 بعد كده. ايه لازمه بقى القضاء؟ ايه لازمه القانون؟ ايه لازمه اي حاجه؟ لانه هو بيقول، وهو يا عيني يا عيني ما هم، انا مش عايز اقول كلام بايخ يعني، ما هو ما حدش يقول كده. ما تطلعش تقول على الناس قالوا لك كده فانت قلت هم بيقولوا لي كده. يعني المفروض تبقى مش كده. الاستاذ محمد رشوان محامي بالنقد. وبعد ما سمعنا تعليق عمرو اديب نرجع مرجوعنا للخبر المهم معانا والخبر الاهم والخبر اللي هو اصلا بتاع الفيديو. فالاعلامي خالد الغندور ألمح نجم الزمالك السابق الى تصوير النادي الاهلي لبرومو الاعلان عن التعاقد مع امام عاشور لاعب ميتلاندا الدنماركي، ويرغب النادي الاهلي في الحصول على خدمات امام عاشور نجم الزمالك السابق وميتلاندا الدنمارك الحالي لتدعيم خط وسطه في الميركاتو الصيفي. ودخل الاهلي في مفاوضات جاده مع امام عاشور لحسم التعاقد معه وفقا لطلب السويسري مارسيل كولر المدير الفني. وبحسب الانباء المتداوله فان الاهلي انهى اتفاقه مع امام عاشور، حيث سينهي الامور الماليه مع ناديه الدنماركي. وكتب الغندور عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك:
دلوقتي في سيناريو بيتعمل للإعلان عن صفقة اللاعب المنتظر، وتابع خالد الغندور كلامه أو اللي هو كاتبه وقال، ويتصور وفيه لاعب اعتزل هيكون موجود في البرومو اللي بيتم تصويره. طبعا اللاعب اللي اعتزل أكيد هيكون وليد سليمان، وبحسب تلميحات الغندور فإن اللاعب قد يكون هو إمام عاشور، وانضمامه إلى النادي الأهلي بشكل رسمي مع ظهور وليد سليمان في برومو الإعلان زي ما قلنا. طبعا بنشكر كابتن خالد الغندور لأخباره السارة عن صفقات النادي الأهلي. بس يا ريته خالد الغندور يعلق لنا على موضوع عزل رئيس نادي الزمالك اللي هو خالد الغندور بيمثله إعلاميا. المفروض انه رئيس نادي الزمالك تم عزله بحكم قضائي، والمفروض ان هو بيمثل الاعلام الزملكاوي، ومش الاعلام الزملكاوي بس، ده الاعلام الرسمي لنادي الزمالك. فالمفروض يطلع يقول لنا ايه رأي خالد غندور في حكم المحكمة، او ايه رأيه فيما بعد حكم المحكمة، ويا ترى ايه اللي هيحصل في نادي الزمالك في الفترة القادمة. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.